لا تحط الحق على برنامج السكتش اب لما يعلق او الملف يصير تقيل. الحق مو على البرنامج، الحق عليك انت كمهندس، لانك ما بتعرف تتعامل مع ملف السكتش اب. بس اذا بدك تعرف كيف تتعامل مع ملف السكتش اب تابع معي. الشباب اللي معي على اللايف اوكي، حطيتوا لي لايكات وامور وكذا، ترى انا ما عم تابع الصفحه. قبل ما ابلش اسرد، اللي ما حط لايك يحط لايك يا شباب. يلا اكيد حاطط، احط كمان مو مشكله. يلا البس النظاره. اوكي طيب، اذا نحن عنا ملف السكتش اب مثل ما لنا شايفين. اول شغله بدنا نتاكد منها، يعني نفترض انه انا عندي ملف فارغ وبدي بلش اشتغل على السكتش اب. اول شيء في عندي انه لازم كون متاكد من الستايل. اول شغله يعني لنفترض انا عندي هم راح افتح ملف سكتش اب فارغ. شوفت عينكم وركزوا معي بهي السرديه لانها كتير مهمه. طبعا انا عامل هون تامبلت، راح اعلمكم شلون تعملوا تامبلت جاهز للعمل مباشره. طبعا نحن بيكون عندنا التامبلتات الموجوده، يعني السمبل، الانش، المتر، كذا. بنختار الوحده اللي نحن بنشتغل عليها مع علامه المعماري بهالشكل. اذا اول شغله فتحنا ملف لا على التعيين فارغ، فارغ تماما بهذا الشكل. اول شغله بنعملها بنروح هون عند الستايل، تمام، وبنضغط هون على ديفولت ستايل، وبنيجي هون بنختار اللي هو الشاد ويز تكستشر. شاد ويز تكستشر. هي هلا بمجرد ما نقرنا عليها هون هو اوتوماتيكيا قام بازاله البروفايل هذا اللي بيخلي ملف السكتش اب كتير كتير ثقيل. مباشره هو بيكون ازاله وعمل لك ستايل نظيف ابيض بهذا الشكل احترافي. يعني ما عندي سما زرقاء وارض خضراء وهي شغل اولاد صغار، يعني عمل لنا شغله مدلله بهذا الشكل. ثاني شغله بدنا نروح على الايديت تبع هذا الستايل. تمام، نحن حددنا الستايل، بدنا نيجي على الايديت هون. ركزوا معي. اول شغله بدنا نشيل اشاره الصح عن الداشز اللي هي الخطوط الوهميه. لاحظ بيطلع لي هون مثل اشاره تحديث للستايل، انه انت عدلت بهذا الستايل، حدث لي اياه. حدثنا. طبعا هون في عندي، خلينا نشرح لكم شو هي هاي الامور بالمره. لاحظوا مثلا هاي الكتله، لاحظوا انا اذا حطيت البروفايل، لاحظوا كيف الخطوط هون صار فيها سماكه معينه. هاي السماكه بتسحب من فيرام كرت الشاشه بطريقه مرعبه. هاي اشاره البروفايل، لاحظوا انا عم طفيها وشغلها كيف عند البوكس هون بهالمنطقه كيف عم يغمق ويفتح. لاحظوا، فاذا هي دائما نتاكد انها منشاله. لاحظوا مثلا هيك لما احط هي الدبث، هذا كله بيسحب من كرت الشاشه. هاي الامور يعني لاحظوا انا اذا بكون مفعل كل هالدنيا هي هيك، يعني شوفوا خطوط وهميه واشارات عند الزوايا ومية قصه وقصه. شوفوا هون مثلا كيف صارت المدام. لاحظوا هذا الحكي كله بيسحب من كرت الشاشه وبتقل الملف. يعني انت لما يكون عندك شقه فيها فرش وامور وكذا وهيك، راح راح هيك يعلق معك، هيك يصير يتحرك السكتش اب مثل الرجل الآلي. فنحن بس بنترك الادج مفعله وبنشيل الصح عن كل إشي بهذا الشكل. لاحظوا اذا شلت الصح عن الادج بتصير الخطوط بتختفي. هذا الشيء غلط، طبعا لازم يكون الخطوط باينه مشان اعرف اشتغل. اوكي، ثاني شغله هون ننتبه ان تكون الستايل يكون عند الديسبلاي شاد يوزنج تكستشر. ديروا بالكم مثلا تحطوها هون بيطلع لك الماتيريال بدقتها الحقيقية. يعني إذا حاطط خشب، حاطط إشي، بيعطيك الحجم الكامل، يعني بصير تقلب الملف مو طبيعي وكتير بيستهلك من موارد كرت الشاشة. انتو دائما خلوها هون على هي ديسبلاي شادد يوزنج تكستشر. تمام، هذا الحكي بال 2026، وهذا الحكي كمان ينطبق على الإصدارات اللي قبل لحد 23 نفس الشيء. ولكن 23 ما فيها هاي الميزة اللي هي بتعطي مثل ظلال. يعني لاحظوا معي لما اجي اعمل هيك مثلا اوفست وانزل هيك، لاحظوا هون صار عندي مثلا هاي اذا انا حاطه على 2 هيك راح تبين معكم اكيد. لاحظوا معي شايفين هاي الظلال حلوه كثير على فكره، كثير يعني بتستمتعوا بالشغل بقلب السكتش اب. هاي ما موجوده ب 23، وانما موجوده 24 25 وانت طالع ب 26 يعني. تمام، فاذا هي انا بحب فعلها يعني من شان انه هيك، يعني انا وعم بشتغل هيك شوف ظلال الامور وكذا، هيك بيعطي كانه عم تشتغل انت وعم ترندر يعني تقريبا. تمام، واللي ما بده يفعلها بيتركها مطفيه بهالشكل. هي بتستهلك طبعا، اكيد بدها تستهلك من موارد الشاشه. يعني انت قاعد عامل ظلال على الخطوط وعلى الكذا، اكيد بتستهلك يعني، بس مو بتستهلك قد هي وقد اللي حكينا عنه يعني. تمام،
هيك الامور صارت عنا واضحه وجليه. هيك لتظبيط الملف بهذا الشكل. طبعا في عنا اداه البرجوزت اللي صارت اوتوماتيكيه حاليا. يعني شوفوا هلا انا مثلا هذا الملف قمت بعمل حفظ لهذا الملف، راح اعمل له سيف از. لاحظوا مباشرة قال لي ترى انت غيرت بالستايل، فلازم تعمل برجوزت ليحذف لك الستايل القديم اللي كان على الفايل. عرفتوا علي شباب؟ انه بدي يحذف لك الستايل القديم اللي كان على الفايل. ثواني. اوكي، فاذا هاي البرجوزت اللي كنا نعملها نحن قبل، كنا نفوت على ويندوز، على موديل انفو، على هي، بعدين نعمل هون برجوزت، تمام، ونعمل فيكس بروبلم. اوكي. هلا لاحظوا انا مثلا لنفترض قمت بعمل استيراد لاي موديل، ان شاء الله يكون في عندي موديل هيك شيء على هي، انا ما اوكي، هاي الكنبايه مثلا على سبيل المثال. اوكي، مثلا انا حطيت هاي الكنبايه. شوفوا هلا انا رح سيف الملف. لاحظوا راح اقول له سيف از. اوكي، بيرجو زد للستايل، راح نعمل ديسكتوب مثلا ونسيفه هون بهذا الشكل. هلا انت مثلا ما عجبتك هالكنبايه، جيت حذفتها، تمام. بنلاحظ الملف نحن قبل ما نحذف العنصر، وانتبهوا على هذا الموضوع، لاحظوا حجم الملف قديش؟ 24 ميجا. اوكي، طيب انا حذفت العنصر، تمام، وانتبهوا لهذا الموضوع هلا اللي بدي احكيه. انا حذفت العنصر، جيت عملت سيف للملف. لاحظوا بالاصدارات الجديده بيقول لي انه ترى انت حذفت عنصر، لازم ينحذف من السكتش اب. هلا انا راح اقول له دونت بيرج. هلا بالاصدارات القديمه هاي ما بتطلع لك هاي الرساله، يمكن بال 24 ما بتطلع، ولا بال 23 ولا بال 25، تمام. فاذا انا هلا هون نفترض انه هاي ما طلعت لي الرساله هاي، وعملنا سيف للملف. شوفوا انا حذفت الكنبايه، صح؟ يعني لازم تلقائيا الحجم يصغر. لاحظوا هلا لما اجي اعمل شو اوبشن، لاحظوا ضل الملف 24 ونص، يعني كانه الكنبايه ما انحذفت، كانه الكنبايه موجوده. صح ولا لا شباب؟ فاذا انا شو الحل لحتى احذف داتا الكنبايه تماما؟ لازم اعمل بيرجوزت. كنا اول شيء نروح لما نحذف اي عنصر نروح نعمل بيرجوزت مشان يحذف لي اياه تماما من السكتش اب، يعني ما تضل الداتا تبع الكنبايه موجوده. يعني شباب انتم لما تحددوا هاي الكنبايه وتعملوا ديليت، انتم ما حذفتوها، انتم خفيتوها. السكتش اب لسه محتفظ بالماتيريال وبالخطوط وبالسماكات وبكل شيء، بس لحتى تنحذف مزبوط لما تعملوا هيك كنترول اس سيف، ها لحالها طلعت لي بيرجوزت. لاحظوا هلا لما اعمل بيرجوزت، اوكي، احذف لي اياها. مثلا نحذف لي المدام اللي هون هي، نعمل كنترول اس. لاحظوا كمان قال لي في عندك عنصر محذوف لازم تحذفه من داتا، بنقول له اوكي بيرج. لاحظوا هلا الملف قديش صار حجمه؟ 143 كيلو، يعني لا يساوي الواحد ميجا. تخيلوا، لا يساوي الواحد ميجا حجم الملف. فاذا انت لما تكون، يا اللي سأل السؤال انه ليش الملف تقيل، انت بتكون جايب كنبايه وحازفها، جايب سرير وحازفه، جايب باب وحازفه، وحاطط باب تاني وباب ثالث وباب رابع، وعامل سيف وبدك تروح على اللوميون. انت اخذ ملف حجمه 600 ميجا، يمكن هو ما بيطلع 100 ميجا. عرفتوا علي شلون شباب؟ فاذا البيرجوزت للاصدارات القديمه لازم تعملها بايدك يدويا قبل ما تسيف، تنعمل عن طريق بس يعني بس تخلص شغلك انت وتسيف على الاخر. يعني خلص هذا الملف اللي بده يروح على اللوميون، تيجي هون على ويندوز، موديل انفو، بيرجوزت، فيكس بروبلم، ويعطيك العافيه، وبعدين سيف شغلك. بالاصدارات الحديثه بال 2026، ما بعرف اذا بال 2025 موجوده، انا لاني ما اشتغلت، انا نطيت من 23 ل 26 دغري، ما بعرف بال 25 وبال 24 اذا في شيء. بالاصدار ال 26 مباشره بس تحذف اي عنصر وتيجي تعمل سيف، راح يعطيك بيرجوزت. اذا في داتا انت حازفها راح يقوم هو بحذفها وتنظيفها ان شاء الله. تمام لهون الشرح اخواتي؟ الامور طيبه هيك لحد الان؟ شو بكون يا جماعه نايمين؟ عم لكم تمام الشرح، اكتبوا تمام على القليله. شبنا في 7 معي على اللايف، يعني مو لهالدرجه النعس والتعب والارهاق، يعني مالكم بكره عطله، شدوا معي شوي. طيب هلا في عنا طريقه تخفيف الملف عن طريق البلجن. في عنا نحن 2 بلجن لهذا الموضوع. عنا هذا اول واحد اللي هو سكيمب، وفي عنا اللي بيجي اسمه ماتيريال، وينه ماتيريال ريزايس، ماتيريال ريزايس. هذا شو فائدته وهذا شو فائدته، ركز معي. هدول التو بلجن، طبعا انا هدول مو جايبهم من بيت اهلي، انا هدول فتت على اللوميون وقلت له ليش الملف عم بيقل تقيل وكذا بالسكتش اب، فهو قال لي استخدم هدول التو بلجن لتخفيف الملف. كيف يتم العمل عليهم هدول البلجنات؟ لاحظوا هاي امبورت، رح نجيب هاي الكنبايه. حبيبي يا اوس حبيبي، لاحظوا هاي الكنبايه الان رح نقوم بعمل سيف. هلا نحن سيفنا الملف مع هذا الطقم، نشوف قديش حجمه. حجم الملف الان 35 ميجا. اوكي اوكي، طيب رح نيجي هون لهي القطعه،
شايفين هاي القطعة لحالها. رح نيجي هون على سكيمب ونختار هاي الأداة اللي السهم اللي لتحت، رح يفتح لي هاي النافذة. لاحظوا عم بيقول لي هون أنا عندي 3358 فيس لما تشكلي هاي الكنباية، لما تشكلي هاي الوسادة. بقدر خفف ايه، لاحظوا عم خفف، شوفوا عم خفف بطريقة انه ما شوه العنصر. انتبهوا، يعني انا ممكن اعمل هيك، ممكن اعمل هيك بس ولكن العنصر تشوه. لاحظوا صارت يعني راحت السيجمنت، ما ضل عندي سيجمنت كتير. فدائما انا لما بستعمل هاي الاداة يعني لحد هيك 50% مثلا او 60% بهالشكل هيك كافي. لاحظوا انا خففت من 3000 فيس ل 1984 فيس. انتم متخيلين الرقم؟ نجي هون نضغط ريبليس بنقول له يس. هلا بنلاحظ اذا هاي كومبوننت معها، معنا كومبوننت معها، معناتها هاي لازم نعملها لحالها. يلا لاحظوا 3300. اوكي رح نيجي هيك على انه مثل ما حكينا على 60% تقريبا ونقول له ريبليس يس. رح نيجي مثلا على هاي، يفضل تاخذ كل وحده لحالها ترى على فكره. يفضل تاخذ كل وحده لحالها، يعني ما تاخذ الكنبايه كلها ككل، لا خذ كل وحده لحال، كل قطعه مشكله لحال. الا اذا كانت هي الكنبايه معموله موديلين كتله وحده ساعتها لا، اعمل لك كتله وحده كامله، يعني حدد الكنبايه كلها واعملها. لاحظوا هون عندي 9000 فيس، راح نخفف كمان 60% ونقول له ريبليس. ولاحظوا ما عم يتغير الشكل وانما عم بيخف السيجمنت الداخلي تبع الكنب. هلا راح نختار هي وهي بما انهم مثل بعضهم. اوكي بهذا الشكل 60 67% يعني بهالمقدار هذا، ما تكتروا. يس راح نختار هاي القطعه مثلا وهي. هون عندي 17000 فيس، انزل نزلته 7000 فيس تقريبا. لاحظوا شكل الكنب ما تغير معي. يس الوسائد اوكي راح احدد الوسائد كلهم بهالشكل. خلينا ننزل فيها نزله وحده. لاحظوا ايام يعني اذا نزلنا كثير لاحظوا بصير تشوه، شايفين يعني في خطوط بتنمحى وامور وبلاوي. فنحن مثل ما قلنا لحد 60% منيح. وهاي ريبليس هي يس. اوكي اذا هاي خلصنا من اول امر. الامر الثاني اللي هو الويندوز، اللي هو عفوا الماتيريال ريزايس. لما نضغط عليها هون بنقول له سيلكت اول، بنقول له كل شيء فيه ماتيريالات. لاحظوا في عندي ماتيريالات دقة 4000، في عندي 2500. بقول له انا نزل لي اياهم كلياتهم لل 512، او خلينا نقول مثلا لل 1024. نزل لي اي ماتيريال اكبر من 1024 نزل لي اياها لل 1024. فانتوا تخيلوا لما يكون عندكم شقة او خارجي او شجر او كذا، بتكون مثلا مستعمل ماتيريال دقته مثلا 2K لتعمل ورق اشجار، فتخيل كمية المساحة اللي بدها تكون معك. عرفت علي شلون؟ فانت بمجرد ما حددت له كل الماتيريال وحددت له الرقم اللي بدك توحد عليه كل التكستشر الموجودة بالمشروع، بتقول له جو، هو لحاله رح يشتغل، رح يستبدل الماتيريال كلياتها ويصغرها لل 1024، يعمل لها سكيل او يعمل لها ريزايس. لاحظوا كيف عم يشتغل بالخلفية. شايف عدل لي 7 ماتيريالات، كان عندي 7 ماتيريالات فوق ال 1024 بكسل، نزل لي اياهم لل 1024. بنضغط اوكي. هلا بنجي رح نعمل سيف للملف. اوكي بنتاكد كان اول شيء الملف قديش حجمه. لاحظوا 35.8، هاي مجرد كنبايه وشويه مخدات. بنشوف هلا قديش صار حجمه 22، يعني من 35 ل 22 شباب. قطعه كنبايه نزلت 13 ميجا. تخيلوا، فتخيلوا انتم لو عندكم شقه كامله وتخوت وسراير وخزن وكذا وهيك، فممكن انتم فعليا تنزلوا حجم الملف من جيجا ل 200 او 300 ميجا فعليا بهاي الخطوة البسيطة باستخدام هؤلاء او هؤلاء البلجن. اوكي اكثر من واحد بيكونوا جمع باستخدام هذا البلجن والبلجن الماتيريال ريزايس. هيك انت بتكون خففت السكتش اب تبعك الى اقصى درجة ممكن. حدا عنده اي سؤال اي استفسار؟ حدا عنده اي سؤال اي استفسار؟ يا جماعة والله شرحي ما بينعس، انا ليش هيك حاسكم نايمين اليوم؟ لك شو بكون بكل شوي بدنا علي الحلال بسكر اللايف هو. يلا شدوا لي شوي مالكم يا شباب. يلا حبيبي يا يونس. اصدقائي بتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشرح، ولا تنسوا اصدقائي كومنت صغير ولايك منكم دعم كبير لقناتكم. وكمان مرة اهلا وسهلا فيكم في جروب خواطر في تعلم اللومن والسكتش اب وصفحة المهندس حسام حلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.